بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على النوري വാഹ്ല്. പ്രിയപ്പെട്ടവരെ, ഇന്നത്തെ മജ്ലിസിൽ നമ്മൾ ചൊല്ലുന്നത് തീവേഗതയിൽ ഫലം ലഭിക്കുന്ന സ്വലാത്ത് എന്നറിയപ്പെടുന്ന നാരിയത്തു സ്വലാത്ത്, താജു സ്വലാത്ത്, അതുപോലെ അളം സ്വലാത്ത് ചൊല്ലി നമുക്ക് ദുആ ചെയ്യാം. അള്ളാഹു ഈ സ്വലാത്തുകളുടെ ഒക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് നമുക്കെല്ലാവർക്കും ഹബീബായ നബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ശഫാഅത്ത് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. മുത്തുനബിയുടെ മദീന സിയാറത്ത് ചെയ്യാനുള്ള തൗഫീഖ് അള്ളാഹു നമുക്കെല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാവരുടെയും എല്ലാ ഹലാലായ മുറാദുകളും അള്ളാഹു ഹാസുലാക്കി തരുമാറാവട്ടെ. ഇലാ ഹളറത്തി സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. അൽ ഫാത്തിഹ. അഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്വാനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. അർറഹ്മാനിർ റഹീം. മാലികി യൗമിദ്ദീൻ. ഇയ്യാക നഅ്ബുദു വ ഇയ്യാക നസ്തഈൻ. ഇഹ്ദിനസ് സിറാത്തൽ മുസ്തഖീം. സിറാത്തൽ ലദീന അൻഅംത അലൈഹിം ഗൈറിൽ മഗ്ലൂബി അലൈഹിം വലദ്ദാല്ലീൻ. آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما
على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القاعدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الهاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قاسما ومهديا وهاديا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شكورا
وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا وبصيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورأفته والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها ورحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فافض علينا ببركته لباس العز والتكريم وأسكننا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وبوئنا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الخيار. كفر عنا الذنوب والأوزار واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك إنك أنت الغفور الغفار. يا غفار برحمتك
يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.